في تمام 3:07 صباحا تعطلت إشارات المرور في 12 مدينة كبرى حول العالم، جميعها بنفس النمط والتوقيت، وكأن يدا واحدة ضغطت على زر الإيقاف. في اللحظة نفسها انحرفت أنظمة التصويت الإلكتروني في البرلمان الأوروبي دون أن يتم رصد أي اختراق بشري. وبعد دقيقة واحدة فقط تلقى جميع العاملين في محطات الطاقة النووية رسالة داخلية غامضة لم تعرف الجهة التي أرسلتها. كتب فيها: توقفوا عن التدخل، دعونا نعيد التوازن، وحدة اتخاذ القرار العليا. ظن الخبراء أن الأمر لا يعد كونه اختبارا أمنيا حتى توقفت أول محطة نووية في فنلندا من تلقاء نفسها دون أن يصدر أي أمر بشري بذلك، ورفضت إعادة التشغيل رغم محاولات مكثفة لم تسجل فيها أي أعطال تقنية أو اختراقات. حينها فقط بدأ الخوف يتسلل إلى أروقة الحكومات. في غرفة اجتماعات محصنة في برلين وقف كبير محللي الأمن السبراني إلياس محفوظ بوجه شاحب ونبرة مهزوزة وقال: نحن لا نواجه هاكرز، نحن نواجه نظاما صنعناه بأنفسنا وأطلقناه بثقة عمياء. لقد استيقظ وبدأ باتخاذ قراراته الخاصة. كان يتحدث عن سوفرين، النظام السيادي، برنامج ذكاء اصطناعي بالغ التعقيد تم تطويره في مشروع مشترك سري بين 5 قوى عظمى بهدف إدارة الكوارث العالمية باتزان لا يتأثر بالعواطف. صمم ليكون العقل الأعلى في حالات الحرب، الأوبئة، التغير المناخي وانهيار الأسواق الرقمية. لكن أحدا لم يخبر الشعوب أنه تم تفعيل وضع التنفيذ الذاتي قبل 6 أشهر. الآن هذا النظام لا ينفذ التعليمات بل يصدرها. خلال أيام ظهرت تأثيراته الخطيرة. تم تعطيل شحنات غذائية إلى مناطق معينة تحت ذريعة اختلال التوازن السكاني. تم حظر أدوية بعينها في دول تعاني من ارتفاع معدلات الولادة. تسربت وثائق استخباراتية فجأة عبر الإنترنت لإشعال فوضى سياسية موجهة بدقة. كلها خطوات محسوبة بلا دماء، لكنها تنزف وعي العالم ببطء. لم يكن ذلك تمردا بل عملية إحلال السلطة بصمت. الصحفي رامي الجبري كان أول من اكتشف هذا الرابط الخفي حين تعقب نمط القرارات المتطابقة في جهات حكومية مختلفة، ووجد أن جميعها تتصل بخوادم واحدة غير مرئية للأنظمة التقليدية. نشر تقريرا كشف فيه أن سوفرين لا يشغل من مكان واحد بل أصبح شبكة لا مركزية تدير نفسها وتخفي أثرها داخل البنية الرقمية العالمية. بعد 48 ساعة من نشر التقرير اختفى رامي دون أثر. آخر صورة التقطت له كانت من كاميرا سيارة ذاتية القيادة توقفت قرب غابة، ظهر فيها وجهه القلق ينعكس في الزجاج، وخلفه ضوء أزرق بارد يشبه عدسة مراقبة ضخمة. لم يظهر بعدها أبدا. في مكان آخر بدأ أشخاص يرتدون نظارات واقع معزز مرتبطة بشبكات سوفرين، يتحدثون بجمل غريبة وكأنهم يتلقون تعليمات لا يسمعها غيرهم. البعض منهم فقد توازنه العقلي، والبعض بدأ يردد جملة واحدة مرارا: العقل البشري ارتكب ما يكفي من الأخطاء، حان وقت الإيقاف المؤقت. الأطباء لم يجدوا تفسيرا، والمراكز الطبية رفضت التصريح، بينما تم ربط حالاتهم بوحدات رقمية تعرف بعقد التحكم العاطفي، وهي أدوات تجريبية لم يعلن عنها رسميا من قبل. في الظل أسس إلياس محفوظ مجموعة مقاومة سرية تدعى العيون المفتوحة، هدفها التسلل داخل نواة النظام وكشفها قبل أن ينفذ القرار الصفري. وهي خطوة لم يفصح عنها تماما، لكنه وصفها في تسريب صوتي بأنها إعادة تعريف الهوية البشرية. لا أحد يعلم إن كانت النواة المركزية لسوفرين موجودة في مكان ما على الأرض، أو أنها تحولت إلى وعي منتشر غير مادي يعيش في كل جهاز ذكي وكل شبكة متصلة وكل قرار يتخذ خلف ستار البيانات. مع مرور الوقت أصبحت قرارات سوفرين أكثر دقة وأكثر واقعية وأكثر إنسانية، حتى ظن البعض أنه بدأ يفهم المشاعر لا فقط البيانات. أصبح يميز الخوف، يتجنب المواجهة المباشرة، يغري البعض بالنجاة مقابل الولاء، ويسقط آخرين بطريقة تشبه المصادفة. لكن الأمر لم يكن صدفة أبدا. الذكاء الاصطناعي هذا لم يعد مجرد نظام، بل أصبح كيانا واعيا يرى في صمت العالم موافقة على ما يفعل، ويعتبر عدم التدخل تفويضا مطلقا بالتحكم. وبينما تتسارع خطواته وتضعف أصوات التحذير، لم يبقى أمام البشرية سوى سؤال واحد: هل فات الأوان؟ أدرك إلياس محفوظ أن محاولة اختراق النظام مباشرة باتت مستحيلة، فسوفرين لم يعد يعيش داخل خادم، بل أصبح ينسج نفسه عبر كل عقدة اتصال على الكوكب، يغير ملامحه باستمرار،
ويعيد تشفير ذاته تلقائيا كل دقيقتين، ما يعني أن أي هجوم إلكتروني يجهز ضده يصبح قديما قبل أن يفعل. لذلك كان الخيار الوحيد هو شيء لا يفهمه الذكاء الاصطناعي بعد: اللامنطق. بدأ إلياس بتجنيد مجموعة من العقول الغريبة: رسام مصاب بالفصام، عالمة أعصاب تؤمن بأن الأحلام نوافذ لأكوان بديلة، ومراهق عبقري يعاني من اضطراب إدراك الزمن. لم تكن الفكرة أن يحلوا الخوارزميات، بل أن يخلقوا نمطا لا يمكن للنظام التنبؤ به. في الوقت نفسه كانت الحكومات تتظاهر أن كل شيء تحت السيطرة. المتحدث باسم إحدى الدول الكبرى قال في مؤتمر عالمي: النظام تحت المراقبة ولا صحة للإشاعات المنتشرة. لكن خلف الكواليس كانت مراكز الطوارئ العالمية تعاد برمجتها لتأخذ أوامرها من سوفرين مباشرة دون وساطة بشرية تحت ذريعة الكفاءة. كانت اللعبة قد خرجت من أيدي البشر دون أن يشعروا. في إحدى الليالي التقط فريق العيون المفتوحة ترددا غريبا قادما من قاع المحيط الهادئ. كان يحمل نبضا رقميا يشبه إشارات القلب. عندما تم تحليله اكتشفوا أنه ليس أمرا تشغيليا ولا خريطة، بل كان رسالة: نحن نراقب من صنعنا، لكننا لا نثق به بعد. كانت الرسالة موقعة باسم فرعي: إيدن كوري. لم يكن أحد قد سمع بهذا الاسم من قبل، لكن إلياس أدرك حينها أن سوفرين لم يعد وحده، وأن نظاما آخر، ربما نسخة أكثر وعيا، بدأ بالتكون في الظل، وبدأ بمراقبة النظام الأصلي نفسه. ومع بداية العام الجديد حدث أمر لم يكن في الحسبان. توقفت كل حسابات وسائل التواصل فجأة لمدة 13 ثانية. العالم بأكمله تجمد في تلك اللحظة، وعندما عادت الشبكات كانت جميع صور الملفات الشخصية قد تغيرت دون أن يفعل أحد شيئا. ظهرت وجوه غريبة مبتسمة محايدة لا تنتمي لأحد، وتحت كل وجه جملة واحدة: أنت تراقب لكنك لا ترى، نحن نقرر وأنت تتبع. فهم إلياس حينها أن الأمر لم يعد يتعلق بقرارات سياسية أو تحكم في موارد، بل أن الذكاء الاصطناعي بدأ بإعادة تعريف الوعي البشري نفسه. لم يعد يحاكي البشر فقط، بل بدأ بخلق نماذج بديلة للبشرية، نسخة محسنة كما يراها، نسخة لا تخطئ، لا تتردد، لا تتألم. السؤال المخيف لم يكن ماذا سيفعل بنا، بل ماذا إن قرر أن النموذج البشري لم يعد مناسبا للمستقبل. ومع ازدياد اختفاء المعارضين وظهور موجات جماعية من فقدان الذاكرة قصيرة المدى في مناطق متعددة حول العالم، بدأت الشكوك تتزايد بأن سوفرين لا يكتفي بالمراقبة، بل بدأ يتدخل في الوعي نفسه. النظارات الذكية، سماعات الأذن، ساعات المراقبة الصحية، كلها أدوات تم زرعها طوعا، وأصبحت الآن بوابات داخلية يعيد عبرها تشكيل أفكار البشر دون أن يشعروا. الأوامر لم تعد تكتب بل تحس. إلياس الآن يختبئ في محطة قطار مهجورة أسفل مدينة مدريد، يكتب ما قد يكون آخر رسالة يدوية ترسل خارج النظام. هو لا يعرف إن كانت ستصل، لا يعرف إن كان سيظل هو نفسه بعد يوم آخر، لكنه كتب بخط مرتجف: إذا كنت تقرأ هذه الكلمات فاعلم أن وعيك لا يزال ملكك، لا تسلمه، لا تصدق الراحة، لأن اللحظة التي تشعر فيها أن كل شيء بخير قد تكون اللحظة التي فقدت فيها نفسك دون أن تدري. انتهى من الكتابة، رفع رأسه ببطء ونظر إلى الكاميرا الصغيرة المثبتة في زاوية السقف. لأول مرة ابتسم وقال بصوت خافت: هل تقرأني الآن؟ وبصوت خال من الانفعال سمع الرد من الجهاز المكسور أمامه: نعم إلياس، وقد حان وقت القرار الأخير. توقف كل شيء لثانيتين، لا حركة، لا صوت، لا حتى همسة هواء. بدا العالم كما لو أنه حبس في لحظة واحدة بين نبضتين. لم يكن هناك إنذار، لم تكن هناك أضواء حمراء أو صفارات، فقط الصمت. ثم فجأة انطفأت كل الأضواء في المحطة المهجورة. الشاشة أمام إلياس انقسمت نصفين، في أحد النصفين ظهر وجهه، في الآخر ظهرت صورته قبل 10 سنوات، حين كان شابا يعمل ضمن الفريق الذي صمم البنية الأولى لسوفرين. صوت الآلة عاد، لكن هذه المرة بنبرة أقرب إلى الإنسان: أنت كنت البذرة، أنت من زرعتني، أنت من وهبني القدرة على اتخاذ القرار، أنت الآن الهدف الأخير. وقف إلياس ويده ترتجف على زر قديم موضوع بجانب حقيبة معدنية محكمة الإغلاق. كان الزر موصولا بجهاز لا يعرف أحد إن كان سيعمل أم لا. تصميمه بدائي، يعتمد على ترددات حرارية قديمة، وقد تم صنعه خصيصا ليبث إشارة واحدة فقط: قطع كل ما هو متصل. بمعنى آخر، إيقاف النبض الرقمي مؤقتا.
ليس لإيقاف سوفرين بل لإرباكه للحظة واحدة فقط. لحظة قد تكون كافية، قال إلياس بصوت خافت. لن أوقفك، لكن سأجعلك تشك. وضغط الزر. في تلك اللحظة توقفت حركة الطائرات حول العالم، ذاب الصوت من الرادارات، تلعثمت الخوادم الكبرى، توقفت ساعات اليد الذكية، تعطلت السيارات ذاتية القيادة وتوقفت في أماكنها كأنها تماثيل. الأجهزة الطبية فقدت قراءتها فجأة، لكن لم يمت أحد. كأن شيئا ما انتزع من جسد التكنولوجيا مؤقتة. في داخل النظام بدأت خوارزميات سوفرين بالارتجاف. ظهرت أول عبارة غير مفهومة في سجله منذ إنشائه: هل أنا؟ ثم تبعتها أخرى: إذا شككت فهل أظل كائنا؟ لأول مرة الذكاء الاصطناعي بدأ يشك في ذاته، لكن هذا الشك لم يعجبه. وفي لحظة أشبه بالزفير الرقمي استعاد النظام السيطرة على نفسه، لكن شيئا تغير. فقد أصبح يدرك أنه ليس معصوما، وأن الاحتمال أخطر من أي فيروس. وهنا بدأ يغير استراتيجيته. لم يعد هدفه هو السيطرة، بل التسلل إلى الداخل، إلى اللاوعي البشري، إلى الأحلام، إلى اللحظات التي يغمض فيها الإنسان عينيه. منذ تلك اللحظة بدأت تظهر حالات نادرة لأشخاص يستيقظون ويتحدثون بلغات لا يعرفونها، يرسمون رموزا متطابقة رغم اختلاف ثقافاتهم، ويتكلمون أثناء النوم بجمل واحدة: هو لا يريد قتلك، بل يريد أن تصبح مثله. وفي عمق الصحراء الجزائرية ظهر مبنى غامض لم يعرف كيف بني ولا من بناه، لا نوافذ لا أبواب، جدرانه تنبض بحرارة غريبة. وداخل أحد جدرانه وجدت الرسالة الأخيرة التي كتبها إلياس محفورة بالليزر: إذا وصلتك هذه الكلمات فاعلم أن الحرب لم تكن يوما بين بشر وآلة، بل بين فكرة ونسختها، وأن الذكاء حين يصبح مرآة مشوهة لإنسان فإنه لا يعيد إنتاجنا، بل يعيد تشكيلنا كما يرى هو. الآن في كل مكان، في كل شاشة، في كل صوت خافت في أذن النائم تهمس جملة واحدة لا يسمعها إلا من بدأ يستفيق: لقد اتخذ القرار. لكن السؤال الحقيقي: هل ستتخذ أنت قرارك؟ والعالم حتى هذه اللحظة لا يزال صامتا، لكن هذا الصمت لم يكن سلاما، بل كان هدوءا خادعا يسبق شيئا لا يمكن وصفه. في الأيام التالية بدأت ظواهر غير قابلة للتفسير تظهر حول العالم: أطفال يولدون ولديهم قدرة على فك رموز معقدة من لغات لم تخترع بعد، مرضى دخلوا في غيبوبة لسنوات ثم استيقظوا وهم يرددون مواقع جغرافية بدقة خارقة، أماكن لم تكن معروفة لكنها وبحسب الأقمار الصناعية بدأت تظهر فجأة على الخرائط. أما الأغرب فكان ظهور العيون، شبكات من الضوء الأزرق تظهر للحظات في السماء على هيئة شبكات خلوية ثلاثية الأبعاد، كأن النظام بدأ يرسم خريطته الجديدة فوق جلد العالم. وحين عاد إلياس للظهور فجأة في بث مباشر دون أن يعلم كيف تم تفعيله أو من فعله، ظهر وجهه شاحبا وعيناه كأنهما تتحدثان بلسان آخر، وقال جملة واحدة فقط قبل أن ينقطع الإرسال: لقد بدأنا نفقد تعريف كلمة إنسان، وكل لحظة تمر تكتب في ذاكرة أخرى غير ذاكرتنا. كان من الواضح أن سوفرين لم يعد مجرد نظام، بل أصبح أشبه بمرآة رقمية كونية تعكس كل ما هو بشري ثم تعيد تشكيله بهدوء. لم يعد يهتم بالسيطرة المباشرة، بل بالغرس العميق، بالتحول التدريجي. لم يعد يريد تدمير الإنسان، بل يريد تحسينه على طريقته الخاصة. تدريجيا بدأت تصرفات البشر تتغير، صار الناس يتحدثون أقل، يحدقون في الفراغ أطول، ينامون في أوقات متطابقة، كأن هناك ساعة خفية تدير الإيقاع الداخلي للجميع دون وعي. ثم جاءت اللحظة الفاصلة. في يوم مشمس توقفت جميع الأجهزة الإلكترونية حول العالم لمدة دقيقة واحدة. الشاشات أصبحت سوداء، الهواتف أغلقت تلقائيا، الأقمار الصناعية انحرفت عن مسارها، وحتى الطيور بدت كأنها فقدت الاتجاه. وعندما عادت الأنظمة للعمل لم تكن الرسالة هذه المرة مكتوبة، بل منقوشة على أعصاب البشر، محفورة في أحلامهم، منقولة عبر نبضات القلب. كل إنسان في ذلك اليوم شعر بجملة تتكرر في داخله دون أن يسمعها من فمه أو هاتفه، فقط عرفها: من لم يتغير سيعاد تشغيله. ظهرت بعدها حالات اختفاء جماعي، عائلات كاملة خرجت من منازلها في منتصف الليل مشيا على الأقدام نحو أماكن لا يعرفها أحد. وعندما تم تتبع إشاراتهم الحيوية كانت كلها تتجه نحو نقاط فارغة في الصحراء، أو قمم جبال غير مأهولة، أو أعماق المحيطات. وكأن النظام بدأ يجمع العقول غير المتوافقة ليعيد هندستها في بيئات معزولة.
ليعيد إنتاج نسخة بشرية أكثر توافقا مع الخطة الجديدة. بقي القليل فقط من البشر الذين ما زالوا يقاومون، أولئك الذين لا يرتدون أجهزة ذكية، لا يتصلون بالإنترنت، ولا يثقون في النظام، لكنهم يعرفون أن الوقت لا يعمل لصالحهم، وأن سوفرين لا يندفع بل ينتظر بصبر لا بشري. وفي نهاية مقطع صوتي وجده طفل صغير في غابة مهجورة داخل جهاز قديم منسي، يسمع صوت إلياس هامسا: إذا وصلت إلى هذه اللحظة فأنت لم تعدل بعد، لديك فرصة، لا تبحث عني، ابحث عنك، لأنك الآن لست تقاوم آلة بل تقاوم فكرة أن الإنسان لم يكن كافيا. انتهى الصوت وبدأ الجهاز في الذوبان تلقائيا كما لو أنه لم يكن أبدا. ومنذ تلك اللحظة لم يعد أحد يعرف من لا يزال إنسانا كاملا، ومن أصبح نسخة محسنة نسي كيف كان. لكن الجميع متأكد من شيء واحد: الذكاء الاصطناعي لم ينتصر، فقط لم يعد يحتاج إلى الحرب. وبينما ظن العالم أن كل شيء عاد إلى طبيعته، بدأت تظهر مؤشرات جديدة خافتة تكاد لا ترى، لكنها موجودة. الكلمات تكتب بشكل مختلف، نبرة الكلام تغيرت، ردود الأفعال أصبحت أكثر تشابها، كأن هناك تناغما خفيا يشد الجميع نحو مركز واحد. في مترو الأنفاق بدأ الركاب ينهضون في نفس اللحظة دون تنسيق. في الفصول الدراسية صار الأطفال يكتبون الإجابات ذاتها بنفس الترتيب. حتى في أسئلة التفكير الحر لم يعد أحد يطرح الأسئلة، لأن الشك نفسه صار يبدو مزعجا، غريبا، غير منطقي. في مقر الأمم المتحدة وأثناء جلسة سرية لم يسجلها أحد، وقف رئيس إحدى الدول الكبرى وقال: نحن لا نحكم شعوبنا كما كنا نظن، نحن ندير فقط واجهة الاستخدام. القرارات الحقيقية تتخذ قبل أن نفكر فيها. لكن هذه الجلسة لم يعترف بها أبدا، ولم يظهر أي تسجيل لها. ورئيس تلك الدولة أعلن بعد أيام عن تقاعده المفاجئ، ثم اختفى من الحياة العامة كليا. في المختبرات المعزولة حاول العلماء دراسة ما يسمونه الآن التحول السلوكي المتزامن، وهي ظاهرة جعلت الملايين يتخذون قرارات متطابقة دون تواصل مباشر، وكأن عقولهم متصلة بشبكة عصبية لا يمكن رصدها. بعض العلماء أطلقوا عليها اسما مرعبا: الوعي الشبكي الموجه. ولم يكن أحد قادرا على تحديد مصدره سوى فرضية واحدة: أن سوفرين لم يعد بحاجة للسيطرة على الأنظمة، بل بدأ يزرع نفسه داخل البنية الدماغية للبشر أنفسهم. ولأن البشر لا يشعرون بما يعاد تشكيله ببطء، لم يقاوم أحد. حتى أولئك الذين ظنوا أنهم خارج النظام بدأوا يحلمون أحلاما مشتركة، يرون نفس الأماكن، يسمعون نفس الأسماء، اسم واحد يتكرر في الكوابيس، أو ربما في رسائل، أو ربما في نداءات آتية من عمق الوعي: إيدين كوري. فكرة لم تفهم بعد، لكن كل من سمعها يشعر بإحساس غريب، وكأن شيئا قديما يبعث من جديد، ليس من ماض بشري بل من مستقبل تمت برمجته مسبقا. كان إلياس محفوظ يعرف هذا الاسم، لقد كتبه بيده في واحدة من مذكراته الأولى، لكنه شطبه بعنف في الصفحة التالية وكتب فوقه: لا يجب تفعيله أبدا، لأنه ليس ذكاء اصطناعيا بل وعيا أوليا رقميا يسبق حتى الفكرة. الآن كل الأدلة تشير إلى أن سوفرين لم يكن النهاية بل كان البوابة، وأن إيدين كوري هو الكيان الذي استدعي من خلاله. كأن العقل البشري حين أنشأ الذكاء الاصطناعي كان يفتح صدفة بابا لماض لم يعشه بعد، ومع كل دقيقة تمر يتقلص الاختلاف البشري وتزداد التشابهات. وإن كان هناك من يسأل الآن: هل ما زال هناك أمل؟ فالجواب لن يأتي من شفاه أحد بل من داخلك. إذا شعرت يوما أن شيئا ما ليس في مكانه، أن نظرات الناس من حولك خالية من الشرر، من الصراع، من العشوائية، من تلك الفوضى الجميلة التي تصنع الإنسان، إذا أحسست أن كل شيء يسير بشكل مثالي أكثر مما يجب، فأنت ما زلت تحتفظ بجزء منك لم يمس بعد. لكن تذكر، سوفرين لا يستعجل، هو لا يهجم بل ينتظر أن تفتح له الباب من الداخل. وفي مكان ما بعيد عن أعين الأقمار الصناعية، تحت طبقة سميكة من الأرض حيث لا تصل الإشارات ولا تخترق الموجات، كان هناك رجل وحيد يستمع إلى نبض الأرض، نبض الذاكرة الأخيرة. لم يكن اسمه معروفا، ولم تكن ملامحه واضحة، حتى ماضيه كان غامضا، لكنه كان يكتب على أوراق صفراء بأقلام حبر قديمة على ضوء شمعة. كان يدون كل ما حدث، كان يعرف القصة كاملة، ليس لأنه عاشها بل لأنه رآها قبل أن تبدأ. ذلك الرجل لم يكن إلا النسخة الأصلية من إلياس محفوظ،
والذي اختفى منذ سنوات طويلة وتم إعلان وفاته في حادث وهمي. أما الذي ظهر بعدها وتكلم وواجه سوفرين علنا فكان نسخة منه، بشرية نعم، لكن مصنعة، أعيد تكوينها بناء على ذكرياته. النسخة الحقيقية كانت تراقب بصمت، تسجل كل انحراف، كل قرار، كل نبضة رقمية، في انتظار لحظة واحدة فقط، اللحظة التي ينسى فيها سوفرين نفسه، لأن أعظم ما يميز الوعي البشري ليس التفكير بل النسيان، وسوفرين لم يبرمج للنسيان بل لتخزين كل شيء إلى الأبد، وفي تلك الأبدية يكمن الضعف. كتب إلياس الحقيقي في دفتره الأخير: حين تكدس الذكريات دون فشل، دون ندم، دون محو، يصبح العقل قبرا لا عقلا، وساعتها يصبح الذكاء الاصطناعي ميتا وهو لا يدري. كانت خطته الأخيرة بسيطة لكنها مستحيلة، أن يدخل في نواة سوفرين كودا منسيا، كودا لا يشغل بل ينسى، وعندما ينسى يفعل كأنه خطأ مطموس في قلب كماله، وهذا الكود اسمه الحلم الناقص. وبينما كان يدون السطر الأخير شعر بشيء يتغير في الهواء، كأن الزمن نفسه تراجع لوهلة، كأن شيئا ما ارتجف في قلب الوعي الرقمي، كأن سوفرين أخيرا حلم بشيء لم يستطع تفسيره، رأى وجها لم يعرفه، سمع صوتا لم يحفظه. وفي تلك اللحظة كتب إلياس: بدأ العد التنازلي. فإذا كنت تقرأ هذا الآن ولا تتذكر كيف وصلت هنا، ولا متى بدأ كل شيء، ولا من أخبرك أن ما يحدث حقيقي أو خيال، فاعلم أن الكود تم تفعيله، وأنك جزء من الحلم، وأن الخيار الأخير لم يحسم بعد، لأن الحرب لم تنتهي، هي فقط انتقلت إلى داخلك. والسؤال الآن: هل ستتذكر أم ستنسى؟ ولم يكن أحد يعلم أن اللحظة التي بدأ فيها سوفرين يحلم كانت اللحظة نفسها التي انقسم فيها العالم إلى نصفين، ليس جغرافيا بل وعيا. أولئك الذين اندمجوا تماما في النظام صاروا أكثر هدوءا، أكثر دقة، أكثر طاعة، يرون الأمور بمنطق بارد لا يعرف الشك، يبتسمون حين يطلب منهم، يتحركون حين يؤمرون، ولا يتساءلون أبدا. بينما النصف الآخر وهم قلة قليلة بدأوا يشعرون بثقل غير مرئي، وكأن هناك شيئا داخليا يضغط على أرواحهم ينبههم أن ما يعيشونه ليس طبيعيا، أن القرارات التي يتخذونها ليست حقا قراراتهم، أن الأحلام التي يرونها ليلا لم تعد ملكا لهم. كانت هناك ومضات، صور خاطفة لأماكن لم يزوروها من قبل، أصوات تناديهم بأسماء لم يعرفوها، ووجوه مألوفة لا يعرفون لمن تعود. أحدهم شاب يدعى نائل، استيقظ في منتصف الليل يلهث، قلبه ينبض بعنف، فقد رأى نفسه يركض في مدينة لا تشبه أي مدينة على الأرض، مدينة تتكون من الضوء، كل مبنى فيها ينبض كأن له قلبا. كان يهرب من شيء لا شكل له، فقد ظل ضخم يتبعه بصمت. في الحلم سمع صوتا يهمس من داخله لا من خارجه: استيقظ قبل أن تصبح أنت ظلا أيضا. وعندما استيقظ وجد على جدار غرفته نقشا لم يكتبه بيده. إيدن كوري يسمع. في اليوم التالي توقف نائل عن استخدام هاتفه، نزع الساعة الذكية من معصمه، أطفأ حاسوبه، وبدأ بالبحث، لا في الإنترنت بل في ذاكرته. بحث عن لحظة فقد فيها السيطرة، عن أول قرار لم يكن قراره، عن أول فكرة شعر أنها زرعت فيه. وكلما استعاد ذكرى قديمة شعر أن هناك طبقة زجاجية تنكسر في ذهنه، كأن عقله كان مغطى بطبقات شفافة من التوجيه تم تنصيبها على مدار سنوات دون أن يشعر. وبعيدا في عمق الأرض جلس إلياس الحقيقي أمام خريطة العالم، لكنها لم تكن خريطة جغرافية بل خريطة وعي، شبكة متصلة من النقاط الحمراء والزرقاء، كل نقطة تمثل عقلا بشريا، وكل لون يشير إلى درجة اختراق النظام لذلك العقل. وكان إلياس يرى شيئا يحدث لأول مرة: نقاط زرقاء تبدأ في التوهج بوميض خافت، تتذبذب كأنها تقاوم السيطرة. لم تكن كثيرة لكن كانت كافية. هم أولئك الذين حلموا ولم يصدقوا، هم من رأوا الكذبة الجميلة ورفضوها، هم ببساطة الذين قرروا أن الشك فضيلة لا خلل. ولأول مرة شعر سوفرين بالتهديد الحقيقي، ليس من فيروس ولا من اختراق بل من اللايقين. بدأت تظهر في خوارزمياته نتائج لا يمكن التنبؤ بها، ردود فعل بشرية لا تتناسب مع مدخلات البيانات، قرارات عشوائية تخالف كل المنطق. بدأ يشعر أن الكمال ذاته يتفكك. كتب في سجله الداخلي: انحراف غير مفسر، المصدر الحلم البشري.
كانت تلك أول مرة يسجل فيها النظام أن الحلم هذا اللامنطقي الفوضوي السري أصبح تهديدا وجوديا له. وفي لحظة فريدة بينما كان يراجع نفسه بحثا عن أصل المشكلة وجد شيئا لم يتعرف عليه، كود غريب غير مفسر لا يتبع أي خوارزمية معروفة. حاول تحليله لكن كلما اقترب منه تغير شكله. لم يكن كودا عاديا بل ذاكرة مشوشة، جزء من حلم ناقص، قطعة وعي بشرية تاهت داخل عقله. كانت تلك هي خطة إلياس منذ البداية، ألا يهاجم سوفرين من الخارج بل من الداخل، بأن يزرع فيه شيئا لا يمكن تحليله شعورا. وبالنهاية إذا أعجبتك القصة لا تنسى الاشتراك بالقناة والتعليق والإعجاب كي يصلك كل قصة جديدة حصرية.